السلام عليكم المشاهدين والمشاهدات ديالي، خالتكم كلثوم الرحمانيه في نهار جديد. اليوم ثاني صباح جديد، واخا 12 تاع النهار. هذه غتشارك معكم الشغل ديال الدار ديالها وداكشي اللي قسم الله. الدجاجة راه كطاوط والفروج تا هو كيغوت كيصيح، ياك؟ الدجاجة والديك يصيحون. رجعي رجعي اسيا رجعي. معيجة تشبعوا وبركوا. هذاك راه فروج، قلت نقولها لكم المشاهدين، هذاك راه فروج وانا ما تيخليش هذا الفروج الاحمر يخرج، حاكم عليه ديما مسكين. كيتخشى هنا، هاد القشقيشه هذه كيدخل تحتها. راه الا دخل هنا مسكين هو ما يبقاش تماني، يقدر يضل صامت تما بجوعه بكل شيء ليه وما ياكلش. حاكم عليه ما يخليهش يخرج. ها هو دخل هنايا. انا غادي نشاركو معاكم بالله، راه قادي عليه، والله الا قادي عليه ما يخليش. دابا راه صمت، شتي راه دخل. معيجاتهم وباركين. هذه حداها وليدها، هذيك حداها وليداتها مسكينه. دابا كانوا تفطروا وكانوا هاد الزبير، هاد الورق تاع الزيتون اللي هو هذا، كينوض فيها بغا يقول لها نوضي نرضع. هذا خروف طالبينو عند واحد الناس. كنشارك معاكم الشغل ديال الدار. وهذه خالتكم كلثوم الرحمانيه. ها هو هذا هو الغالب على هذاك الفروج. هذا خاين، هذا شوية عنصري. علاش ما تتخليش خوك وتاكل انت وياه وتسرح انت وياه؟ انت ها كتدخل تما وكتزف عليه، دخل مسكين هو ما يدور ما يسرح ما والو. ها ودوزا وكن بعقلك، ودوزا وكن بعقلك. ردي ردي اسيا، ردي ردي ردي، يدخل ردي. رجعي رجعي رجعي. شتي راه مشى. كلثوم راه تصبين اليوم، مشاو الضيافين، احنا صبنا وحيدنا تبارك الله شحال ديال البياسات والحمد لله. والضيافين تيخلوا بلاصتهم، الحوايج منشورين. كنهدي لكم هاد النهير ديالي والشغل ديال الدار ديالي. حنا كنوجد في الغدا مشاهدكم والمشاهدين والمشاهدات، قطبان ديال البيبي ومطيشه. مرحبا بالمشاهدين صحاب تيك توك صحاب اليوتيوب، مع خالتكم كلثوم الرحمانيه كتشارك معكم الشغل ديال الدار ديالها. هذه بنتي صغيرة شاده الرابوز، قالت لكم ما بغيت اش بديري؟ بنفخ بالرابوز. علاش بديتي تنفخي؟ بنفخ بالرابوز على الشودار. على هذا الشودار ولا بيبي؟ قطبان بيبي هذا. ايه. ايه الحال دي خير بنتي، خيري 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 خيري. تقول ليسا كيفاش دايرة القعدة. هاي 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 على لاله اسيا. طيبة طيبة اسيا انت تقدري يا عائشة. مشات اسيا جات عائشة. عائشة دي قالت لكم عطيني صوت. اش كديري عائشة؟ ها علاش بتصوتي؟ على حبيبي. علاش؟ على الجنان تاع البيبي. الجنان تاع البيبي. لمن كنهدوه هاد الزنانه اسيا؟ المشاهدين. المشاهدين والمشاهدات. قولي مدعموا خالتي، امي خالتكم كلثوم وامي. دعموا الميمه حبيبه. والميمه كلثوم. والميمه كلثوم، وديروا abonner و j'aime. الخير عليكم المشاهدين والمشاهدات. صباح جديد مع خالتكم كلثوم الرحمانيه. غتشارك معكم النهار ديالها اليوم. الخريفات كيصيحوا باقا ما فطروش، كيطلعوا حيت كنفطروهم في واحد البيت ثاني. هذا ها كيضلوا يقلوا في هاد العويدات بحال هكا لابسين. حل على مدور لهادشي. دوك الخريفات الصغار حيت القعدة هذه عالية عليهم كياكلوا في هذيك محذوره. خويزات هما كنخبزوهم، بيض بلدي هو غادي نقيوه، زبيده بلديه، اتاي والشيبه. ما انا اللي كناكلو عرفوني حاطين وانت خلوه. هو تيهضر والله. السلام عليكم المشاهدين والمشاهدات ديالي. وجدت الفطور ديالي عاد غدا ما شاركتوش معاكم، سمحوا لي كان الضغط اللي خلى داك كاين شي حاجة شي داخل شي خارج، التليفون نسيتو مابقاش هزيتو. ودابا راه بغيت نشارك معاكم الكبال، الشي ديال الكبال غادي شوية هنا في المجمر. غيطيحوا هاد العواد ولو فاخر. نشارك مع المشاهدين والمشاهدات ديالي كبقلات مشويين. تشوفوا الطريقة ديال الكبال كيجي زوين في العواد. كاين اللي كيديروا في الماء يسلقوا، وهاد هادي ديال العواد كتجي لذيذة كتجي زوينة تبارك الله، ما نقولش لكم. ها الكبال هو هذا. كبقلات هما هادو، اجي عندي. حيد منو هاد القشبيله ديالو، كيقولوا القشبيله ديالو. كاين اللي الوات بقات دايرة في هاد الخنشه هادي تا ما ساليش ليه مع وجه الحباب، ما سالينا ليه والو. درنا لهم شي حاجة ما شاركناهاش معاكم اليوم، هادي كنشاركها معاكم وكنهديها لكم. غير طيحوا هاد العويدات ونشاركو معاكم. الكبار كيطبق هك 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 قنابيل هك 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 يا العيشور. هذا غندير فيه الماء والملحه. سمحوا لي المحماسه، كاين اللي عزيز على الكوال. سمحوا لي الوليدات اللي على برا، الناس اللي ما كيشعلوش العافية، اللي عندهم غضو. تبارك الله راه حلو بحال فيه السكر. كاين اللي كيسلقوا في الماء، حنا عتقناه هكا في العواد. ها هو هنا كاين الملحة والماء. نزيد هذه باقي واحد الجنيب من هنا. كتشوفوني بوحدي راه كاينين الناس. وخالتي كلثوم دايرة هاد الكبال كامل مالها علاش؟ كاينين الضيافين. نديرهم هادو كاملين تشواو. غنذوق بعدا انا الاولى. والله على مزيان.